ناخد كمشة سوس. رشة صوديوم، بيكربونات الصوديوم رشة. نرش عليهم شوية مي، نخلطهم منيح. وهلا نتركهم شي ربع ساعة تقريبا حتى يتخمر شوي الصوص قبل ما نوصل للعملية التانية. هلا بنكون سخنا المي وصارت عم تغلي، يعني كأنه عم نعمل كباية شاي. هاي الصوصات تخمروا شوي وصار فينا نصب عليهم المي السخنة. بنراقب اللون لنشوف حسب الذوق، اللي بحبه غامق واللي بحبه فاتح. بعتقد صار لونه كويس مقبول. عظيم. شوية مزهر، شوية ماء ورد. يا سلام ريحة حلوة. هلا بننطر تا يبرد حتى نصفيه بالابريق، بكون جاهز للشرب. طيب بسم الله. يعني هيدي أسهل طريقة ممكن الواحد يشربها بخلال نص ساعة تقريبا. وهيك بكون حصلنا على ابريق صوص بطريقة سهلة كتير وطعمه لذيذ ولونه مقبول. اللي بحب يكون لونه اغمق من هيك ممكن يزيد كمية الصوص، بس انا بعتقد هيدا كتير شكله منيح وطعمه حيكون كتير لذيذ. وهذا ما بحاجة لسكر يعني، لانه هو الصوص طعمه حلو بحد نفسه يعني. صحتين.